بيت وحارة وشارع، طالع لك يا عدوي طالع من كل بيت وحارة وشارع. طارق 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 طارق. لأن نحن كمرأة بحاجة إلى الوعي والتدريب، لأن المرأة بالنسبة للمجتمع هي قوة ومنبع الحل. ونحن كإدارة الأكاديميات نتمنى لكم التوفيق والنجاح والعمل ناصر في مستقبلكم. بالنصر. في أكاديمية الشهيدة هبور عنترية. في أكاديمية الشهيدة هبور عنترية. دورة شهيدة زلال حلب. دورة الشهيدة زلال حلب. على هذا الأساس. وعلى هذا الأساس. وأمام الذكر. وأمام الذكرى. أقصر. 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 هبة سوران. شكرا. شكرا. بالنصر. شكرا. يا عدوي طالع من كل بيت وحارة وشارع. يعني هدفي بين قوات سوريا الديمقراطية، هدفي يعني يكون يعني إنسانة ثورية، يعني نحرر النساء كل المظلومة، ونكون يعني إن شاء الله أي مرة العربية الكردية السريانية التركية نحررها من الظلم اللي فيه. الحرية هي حرية الرأي، الحرية إني أقدر أعبر عن رأيي لحتى نقدر نحرر جميع النساء ونقدر نعطيهم حرية الرأي، حرية التعبير عن رأيهم، حرية إنه يخلي فكرهم أوسع، مو إن بعضهم عندهم فكر محدود بسبب الضغط وبسبب العبودية اللي تصير عليهم. لا نرجع للسافل، لا لها باعتقاد، فلسطين عربية العربية، العربية العربية، الأبطال والراس فيك عالي، يا وطن يا حبيب، يا بكرة الطيب. تعرفت على نفسي ضمن هالتدريب هذا من خلال يعني إنه الدروس الفكرية اللي أخذناها كانت دروس يعني أول مرة تعدي علينا، رغم إنه شفنا تدريبات بس أخذناها بشكل موسع، ابتداء من درس حقيقة القيادة، درس الإدارة كان كتير شيء عظيم، يعني إنه كيف إنه يعرفنا كيف راح نكون إداريين، كيف راح نطلع بين الشعب، ندير الشعب، نتعاون مع الشعب، نتعاون مع المرأة، المرأة نعطيها حريتها، نعطيها جزء من حريتها حتى تقدر توصل لهدفها.